من الوصفات الأحب لقلبي خلية النحل بالجبنة بعجينة أخف من القطن. هالعجينة ما بغير عنها أبدا، معتمدتها من زمان وكتير منكم كمان اعتمدوها وحبوها. عجينة كتير خفيفة وطرية، ما بتطلع معجنة أبدا، كتير طريقتها سهلة ونتيجتها مضمونة إن شاء الله. وحتى لو انتم منكم شغالين بالعجين ولا مرة بحياتكم، فيكم دغري تعملوا هيدي الوصفة وتحصلوا على نفس النتيجة لأنها كتير سهلة وبسيطة. السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. أول شي بنبدأ بأربع أكواب طحين منخول، بنضيف عليهم ملعقة كبيرة خميرة فورية، لازم تكون ممسوحة مش مليانة، بالإضافة لملعقتين ونص كبار من السكر. بنخلط المكونات الجافة مع بعضها منيح وبنضيف عليها كوب ونصف حليب دافي، ما لازم يكون كتير ساخن، بالإضافة لنصف كوب من الزيت النباتي. وهلأ مكون اختياري، عنا ملعقتين كبار من اللبن أو الزبادي، أنا أوقات بضيفه أوقات لأ حسب إذا متوفر عندي، فإذا ما موجود فيكن ما تضيفوه، بس إذا موجود حطوه لأنه بيعطي نتيجة كتير حلوة. وآخر شي بنحط رشة ملح خفيفة وبنخلط المكونات مع بعضها. بشوية خلط العجينة هي لحالها بتقلكن امتى لازم نبلش نعجن بإيدينا. منبلش نعجن لمدة 10 دقايق، ولازم نضلنا نرش شوية طحين كل شوي حتى نقدر نعجن بشكل أسهل. وأكيد كل نوع طحين عن طحين بيفرق، يمكن تحتاجوا تضيفوا عدة ملاعق حتى تمسك العجينة على بعضها أكتر. وهيك مع إضافة الطحين شوي شوي والعجن لمدة 10 دقايق نحصل على هيدا القوام، لازم تكون لينة ومطاطية. وهلأ بدنا نخمرها. منخمر العجينة بوعاء ممسوح بالزيت من ساعة لساعتين، بغلفها بالنايلون ومن فوق بحط عليها منشفة، حسب الحرارة عندكن بتاخد وقت تخمير، ما تتركوها وقت كتير حتى ما تحمض. وهيك العجينة صارت جاهزة عنا. منشيل عنا النايلون ونبلش نفرغ منها الهوا. هالعجينة إن شاء الله كتير كتير حتنبسطوا بالشغل فيها، ببين عليكم من هون قديش هي طرية، منا ناشفة أبدا، وما حتطلع معنا معجنة أبدا من ورا هيدا القوام اللي شايفينه. وهلأ بدنا نعمل كرات من العجينة، فأول شي بقسم العجينة 4 أقسام وكل قسم بعمله كرة حتى سهل الشغل فيه. وحعمل كرات صغيرة مش كرات كبيرة هالمرة لخليط النحل حتى يطلع معنا عدد منيح، وكتير بيناسب الجمعات والمناسبات بس يكونوا هيك كرات صغيرة وحلوة. إذا متوفر عندكن الميزان زينوا قطع العجين حتى يكونوا متساويين بالشكل، وإذا ما متوفر على النظر بتقدروا. وبنعمل القطع كلياتها كرة بهيدا الشكل حتى يسهل علينا بعدين مدها وإننا نحط جواتها الحشوة. هلأ للحشوة بدنا نستخدم جبنة كريمية أو أي جبنة عندكن إياها، فيكن جبنة مثلثات إذا بدكن. هستخدم علبتين من الجبنة اللي ورجيتكن إياها، منقطعها ومنجهزها حتى دغري نحطها جوا العجينة. فيكن تحطوا جبنة موتزاريلا، فيكن تحطوا أي جبنة بدكن إياها، حتى فيكن تحولوا العجينة لعجينة حلوة، يعني تحطوا حشوات حلوة جواتها، أو بعدين بس تطلع تحطوا عليها قطر. هيدي العجينة الحلو فيها فيكن تستخدموها لكل الاحتياجات اللي عندكن، بتلبي كل شي، بتلبي الحلو بتلبي المالح كمان. نمسح صينية الفرن مسحة زيت نباتي ومنبلش نحط الكرات جنب بعضها، ما بنترك كتير فراغ حتى بس تختمر يطلع شكلها حلو. ومنكمل على كل الكرات بنفس الشكل. بس تصغروا الكرات متل ما عملت فبيزيد عندكن عدد الكرات منيح متل ما شايفين. هالشي كتير بيناسب الجمعات والمناسبات، بينو تنشال هيك قطع صغرورة على القد واللي بده بيزيد، كتير بتطلع حلوة ومرتبة. هلأ بدنا نغطي عليها ونخمرها لمدة 30 دقيقة أو أكتر حتى يتضاعف حجمها. خليط دهن الوجه عبارة عن بيضة مع ملعقة كبيرة حليب ونقطتين من الخل الأبيض حتى يشيلولنا أي ريحة غير مرغوبة من البيض. بنخلطهم مع بعضهم منيح، وبعد ما تخمر العجينة بندهن الوجه فيهم. شايفين بعد ما تخمر العجينة التخميرة التانية قديش بيفرق شكلها معنا؟ بتطلع هشة أكتر، ما بتطلع معجنة أبدا، بيطلع قوامها مثل البريوش، كتير بتطلع لذيذة. وفيكن هلأ تفوتوها مثل ما هي هيك على الفرن، وفيكن تحطوا على الوجه حبة البركة وسمسم محمص. منحمي الفرن منيح درجة حرارة 200، منفوتها بالرف الوسط أو اللي أوطى من الوسط بدرجة، نار من الأسفل لمدة 15 دقيقة، ومن بعدها منحمر من فوق إذا احتجنا. وهيك صينيتنا الحلوة صارت جاهزة، بتبيض الوجه كتير كتير مرتبة وريحتها بتشهي أول ما تطلع من الفرن. بتقدموها مباشرة إذا بدكن، فيكن تتركوها على جنب ترجعوا تسخنوها عند التقديم حسب الرغبة. كتير العجينة خفيفة وطرية، إن شاء الله كتير كتير حتعجبكن.
وإضافة الجبنة الكريمية جواتها كتير لذيذة، والحلو فيها إنه هيدي الجبنة منا مثل الموتزاريلا، يعني حتى لو بردت العجينة بتضلها بتتقدم وبتضلها جبنة طيبة وما بتشد وتنشف. فيكن تقدموا جنبها شو ما بدكن، زعتر، لبنة وجبنة، بتنفع للترويقة وللعشاء، حتى برأيي كمان بتنفع للغدا. وصفة كتير لذيذة وطيبة وكتير بنصحكن جربوها. وهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو اليوم، إن شاء الله يكون عجبكم، بتمنى منكم تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. صحتين وهنا.